على قمة من جبال الشمال كساها الصنوبر، وغلفها أفق مخملي وجو معنبر، وترسو الفراشة عند ذراها لتقضي المساء، وعند ينابيعها تستحم نجوم السماء. هنالك كان يعيش غلام بعيد الخيال، إذا جع يأكل ضوء النجوم ولون الجبال، ويشرب عطر الصنوبر والياسمين الخضل، ويملأ أفكاره من شذا الزنبق المنفعل. وكان غلاما غريب الرؤى غامض الذكريات، وكان يطارد عطر الربا وصدى الأغنيات، وكانت خلاصة أحلامه أن يصيد القمر ويودعه قفصا من ندى وشذا وزهر. وكان يقضي المساء يحوك الشباك ويحلم، يوسده عشب بارد عند نبع مغمغم، ويسهر يرمق وادي المساء ووجه القمر. وقد عكسته مياه غدير برود عطر، وما كان يغفو إذا لم يمر الضياء اللذيذ على شفتيه ويسقه إغماء كأس نبيذ. وما كان يشرب من منبع الماء إلا إذا أراق الهلال عليه غلائل سكر الشذا. وفي ذات صيف تسلل هذا الغلام مساء، خفيف الخطى عاري القدمين مشوق الدماء، وسار وئيدا وئيدا إلى قمة شاهقة، وخبأ هيكله في حمى دوحة باسقة، وراح يعد الثواني بقلب يدق يدق، وينتظر القمر العذب والليل نشوان طلق. وفي لحظة رفع الشرق أستره المعتمة، ولاح الجبين اللجيني والفتنة الملهمة. وكان قريبا ولم ير صيادنا الباسما على التل فانساب يذرع أفق الدجى حالما. وطوقه العاشق الجبلي ومس جبينه، وقبل أهدبه الذائبات شذا وليونه، وعاد به ببحار الضياء بكأس النعومة، بتلك الشفاه التي شغلت كل رؤيا قديمة. وأخفاه في كوخه لا يمل إليه النظر، أذلك حلم وكيف وقد صاد القمر. وأرقده في مهاد عبيرية الرونق، وكلله بالأغاني بعينيه بالزنبق. وفي القرية الجبلية في حلقات السمر، وفي كل حقل تنادى المنادون أين القمر، وأين أشعته المخملية في مرجنا، وأين غلائله السحبية في حقلنا. ونادت صبايا الجبال جميعا نريد القمر، فرددت القنن السامقات نريد القمر. مسامرنا الذهبي وساق صدى زهرنا، وساكب عطر السنابل والورد في شعرنا. مقبل كل الجراح وساق شفاه الورود، وناقل شوق الفراش لينبوع ماء برود. يضيء الطريق إلى كل حلم بعيد القرار،
وينمي جدائلنا ويريق عليها النضار. ومن أين تبرد أهدابنا إن فقدنا القمر؟ ومن ذا يرقق ألحننا من يغذي السمر؟ ولحن الرعاة تردد في وحشة مضنية، فضجت برجع النشيد العرائش والأودية، وثاروا وساروا إلى حيث يسكن ذاك الغلام، ودقوا على الباب في ثورة ولظى واضطرام، وجنوا جنونا ولم يبق فوق المراقي حجر، ولا صخرة لم يعيد الصراخ نريد القمر. وطاف الصدى بجناحيه حول الجبال وطار إلى عربات النجوم وحيث ينام النهار، وأشرب من ناره كل كأس لزهرة فل، وأيقظ كل عبير غريب وقطرة طل، وجمع من سكرات الطبيعة صوت احتجاج تردد عند عريش الغلام وراء السياج، وهز السكون وصاح لماذا سرقت القمر؟ فجن المساء ونادى وأين خبأت القمر؟ وفي الكوخ كان الغلام يضم الأسير الضحوك، ويمطره بالدموع ويصرخ لن يأخذوك، وكان هتاف الرعاة يشق إليه السكون، فيسقط من روحه في هوى من أسى وجنون، وراح يغني لملهمه في جوى وانفعال، ويخلط بالدمع والملح ترنيمه للجمال، ولكن صوت الجماهير زاد جنونا وثورة، وعاد يقلب حلم الغلام على حد شفرة، ويهبط في سمعه كالرصاص ثقيل المرور، ويهدم ما شيدته خيالاته من قصور. وأين سيهرب أين يخبئ هذا الجبين، ويحميه من سورة الشوق في أعين الصائدين؟ وفي أي شيء يلف أشعته يا سماء، وأضواؤه تتحدى المخابئ في كبرياء، ومرت دقائق منفعلات وقلب الغلام تمزقه مدية الشك في حيرة وظلام، وجاء بفأس وراح يشق الثرى في ضجر ليدفن هذا الأسير الجميل، وأين المفر؟ وراح يودعه في اختناق ويغسل لونه بأدمعه ويصب على حظه ألف لعنة. وحين استطاع الرعاة الملحون هدم الجدار وتحطيم بوابة الكخ في تعب وانبهار، تدفق تيارهم في هياج عنيف ونقمة، فماذا رأوا أي يأس عميق وأية صدمة؟ فلا شيء في الكخ غير السكون وغير الظلم، وأما الغلام فقد نام مستغرقا في حلم، جدائله الشقر منسدلات على كتفيه، وطيف ابتسام تلكأ يحلم في شفتيه، ووجه كأن أبولون شربه بالوضاءة، وإغفاءة هي سر الصفاء ومعنى البراءة. وحار الرعاة أيسرق هذا البريء القمر؟ ألم يخطئ الاتهام ترى ثم أين القمر؟
وعادوا حيارى لأكواخهم يسألون الظلام. عن القمر العبقري أتاها وراء الغمام، أم اختطفته السعالي وأخفته خلف الغيوم، وراحت تكسره لتغذي ضياء النجوم. أم ابتلع البحر جبهته البضة الزنبقية، وأخفاه في قلعة من لآل أبيض نقية. أم الريح لم يبق طول التنقل من خفها سوى مزق خلقات فأخفته في كهفها، لتصنع خفين من جلده اللين اللبني، وأشرطة من سناه لهيكلها الزنبقي. وجاء الصباح بليل الخطى قمري البرود، يتوج جبهته الغسقية عقد ورود. يجوب الفضاء وفي كفه دورق من جمال، يرش الندى والبرودة والضوء فوق الجبال. ومر على طرفي قدميه بكوخ الغلام، ورش عليه الضياء وقطر الندى والسلام. وراح يسير لينجز أعماله في السفوح، يوزع ألوانه ويشيع الرضا والوضوح. وهب الغلام من النوم منتعشا في انتشاء، فماذا رأى يا ندايا شذايا رؤايا سماء. هنالك في الساحة الطحلبية حيث الصباح، تعود ألا يرى غير عشب رعته الرياح. هنالك كانت تقوم وتمتد في الجو سدرة، جدائلها كسيت خضرة خصبة اللون ثرة. رعاها المساء وغذت شذاها شفاه القمر، وأرضعها ضوءه المختفي في التراب العطر. وأشرب أغصانها الناعمات رحيق شذاه، وصب على لونها فضة عصرت من سناه. وأثمارها أي لون غريب وأي ابتكار، لقد حار فيها ضياء النجوم وغار النهار. وجنت بها الشجرات المقلدة الجامدة، فمنذ عصور وأثمارها لم تزل واحدة. فمن أي أرض خيالية رضعت أي تربة، سقتها الجمال المفضض أي ينابيع عذبة. وأية معجزة لم يصلها خيال الشجر، جميعا فمن كل غصن طري تدلى قمر. ومرت عصور وما عاد أهل القرى يذكرون حياة الغلام الغريب الرؤى العبقري الجنون. وحتى الجبال طوت سره وتناست خطاه، وأقماره وأناشده واندفاع مناه. وكيف أعاد لأهل القرى الوالهين القمر، وأطلقه في السماء كما كان دون مقر. يجوب الفضاء وينثر فيه الندى والبرودة، وشبه ضباب تحدر من أمسيات بعيدة. وهمسا كأصداء نبع تحدر في عمق كهفي، يؤكد أن الغلام وقصته حلم صيفي.